الباكرة بريها يودودين قلاداس محابيس يدي بالتشدلي وعلى يرنكو مركو دور ينو وحسابيو intaanu ka samay ka hor buu afeef dhigtaa hebel baa imaagay hebel waa wixii ay u socdeen sidii shalay caaqil cabdinaasir oo ka hadlay oo ahaa ninkii kamid ahaa maxaabiista madaqadartan waqooyi bari Soomaaliya ee lagu jirtay xabsiga Hargeysa iyo kuwa kale wax la yeelay qoriyo halkan joogi jiray baa waxa ay kaga dhigtay meeshii gaaja loogu baqtiyay وروحان دلله هاي مانتا سراكيل سيدا يعيدا كيجا يسراكيل حجيجا كيجا هالكا فديا سومالي يكوا كبوربورن كوبتشران كوا كبوربورن كوبتشران وعلى هاي أنت وقوي برحت كذا كتير تيدين كانا وروحي ضيعني نقول صوبيره وكالا يا دلله سلا سوم بعد قرح بندان الساري عيدا كورت وحلو ونحصايا حفلة ضروري كتيري أنا وسيدنا كتيري سند جوريس لكن ما تبلع هذا عصبه اللي موجود هذا حلو روتين تودينا وموجود هذا وتعال كانوا تستعمل هاي نبى برضو حلوات كذا فدي وعواسة كم بدا وروح عنو السراكين وقرب عصاي ما شاء الله بقول بركاسان انت هايين لك بقول كذا لوجو مغني انت هايين كبدا بويس تنبركي هراء ترى دونا مغني بيلي قودية حنيه دونا مغني بلاد قلب كان يجي قرا ما أنت سداتين ما يدري هاي وحنا تليها عصب لا يا هاي وأن كرود عيننا عبد الرشيد أحمد نورفول هوية والله يقارنا وقبت كيسة نكنا وها أرض ولا تدار ما مركا الله هو بيم وحقبت كيسة لقيت كيسة يعني تليه هورنا أبشار فتحت بقالنا وحقبت والله أوجه نكلا ترى الجسود نوالوجي ورقف ليلها عافية وانك تشير للدبلة واسي مركب وورا سهل قطب بانوراني هذا كبدين مايو نكيلها قوش عد والله قرحين يا أنا وما قبيل يلا قرحين مايو وقال عدي لبعض السيد كتله مالتي كوني كوسا قال بقول كوني لا تكي سيد كوكي سيدي أهيد بيتولو إلى تاريخ ذي الكو إلى سنة هذا الجوريا عصبيو حرمة عصبيو أينو دلهم بدلو حكاية هاي دوران باي لكن هذا قف كستو سنتيرو عقل لو مغنيسا حريها كليكم دعام بدي أبى يرود سنة عيدا بدو حباهي أيو كمان لكن سيلك هالجوري شو تاريخ تاثار نقوله وعكروا كوكسو جبيرية بلد عينك دراويستا بالشيء سوكدولا وبولسكا يا أسلوبته يا نبصوجدا هذا إذن سكحر من أو كوا أبني جودها أيدن لا يلارين ديكو دفاعي جاردي هنا وحوي واللوبة هنا سكحر تانو مدوغان وقدام بين قليو هل كنت توقي تري بوحة أي كجدكتي ماشي قاعد لوجو بختي وروح على دلله هاي مانتا سراكيل سيدا يعيدا كيجا يسراكيل حجيجا كيجا هالكا فديا سومالي يكوا كبوربورن كوبتشران كوا كبوربورن كوبتشران وعلى هاي أنت وقوي برحت كذا كتير تيدين كانا وروحي ضيعني نقول صوبيره وكالا يا دلله سلا سوم بعد قرح بندان الساري وحكروا هذا الباكرة بريها يودودين قلاداس محابيس يدي بالتشدلي وعلى يرنكو مركو دور ينو وحسابيو intaanu ka samay ka hor buu afeef dhigtaa hebel baa imaagay hebel waa wixii ay u socdeen sidii shalay caaqil cabdinaasir oo ka hadlay oo ahaa ninkii kamid ahaa maxaabiista madaqadartan waqooyi bari Soomaaliya ee lagu jirtay xabsiga Hargeysa iyo kuwa kale wax la yeelay bay u socdeen halka wax hadalka iga horeeyay taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta maamul goboleedka waqooyi bari waxaanu kula dardaarmaynaa oo aanu dileenahay inagu waxaynu ilaalinaynaa sharciga islaamka diinta islaamka iyo xuquuqul insaanka iyo wixii maxbuus maganaad ku haysaa uu mudan yahay kuma dayrayno taariikh baana isqoraysa nin walibana wuxuu qaba qarduu loo iman baa la yiri
كأن مركا قلوا البتاريخ ذو قرنتين وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته